أهلا بيكم. لو عاوز تشتري سيارة جديدة أو مستعملة، ربع نقل أو ملاكي، يبقى أنت في المكان الصحيح، لأن قناة عربيات بتقدم أكبر خدمة لبيع وشراء السيارات على الإنترنت. كل اللي عليك إنك تفعل زر الجرس وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم إخوانا الكرام، يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة إن شاء الله. مع حضراتكم هاني فرج من قناة عربيات. قبل ما نتكلم عن العربيات اللي معانا النهاردة، لو حضرتك عندك عربية عايز تبيعها من خلال القناة، كل اللي عليك هتتواصل معانا على رقم الواتساب الخاص بالقناة اللي هو 041 30 35 91. ابعت لنا فيديو للعربية وكمان صور للعربية وجميع مواصفات العربية، وإن شاء الله هيتم عرض العربية على القناة، وربنا ييسر لكم الحال إن شاء الله ويتم بيع العربية من خلال القناة. وعلى فكرة الحمد لله بفضل الله طبعا أولا وأخيرا ناس كتير جدا اتباعت عربياتهم من خلال القناة. النهاردة إن شاء الله جبت لحضراتكم مجموعة من العربيات الربع نقل مستعملة للبيع في مصر. يلا بينا على بركة الله نقول لحضراتكم على مواصفات العربيات وكمان أسعار هذه العربيات وكمان طرق التواصل مع أصحاب هذه العربيات. أول عربية معانا هي عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2013 مستعملة للبيع في مصر. يلا بينا على بركة الله نقول لحضراتكم على بعض المواصفات الخاصة بالعربية. العربية بحالة الزيرو، موتور وآلات جر سليمة، العربية فيها كاوتش وبطارية جديدة، العربية مش عايزة جنيه مصروف، يعني على الشغل على طول. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2013، سعرها 190,000 جنيه. سعر العربية 190,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 011 440 80067. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 011 440 80067. العربية رقم 2 اللي معانا النهاردة هي عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 1993 مستعملة للبيع في مصر. يلا بينا على بركة الله نقول لحضراتكم على بعض المواصفات الخاصة بالعربية. العربية حالتها كويسة، الموتور بحالة ممتازة وآلات الجر سليمة، العربية فيها كاوتش حالته ممتازة، العربية فيها بطارية جديدة، العربية فيها رخصة شهر 12 2020. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 1993، سعر العربية 80,000 جنيه. سعر العربية 80,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 010 255 35 للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 010 255 35 العربية رقم 3 اللي معانا النهاردة هي عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2002 مستعملة للبيع في مصر. يلا بينا على بركة الله نقول لحضراتكم على بعض المواصفات الخاصة بالعربية. العربية زيرو دواخل، رشة بره، موتور متعمر من 4 شهور، العربية فيها كاوتش جديد، العربية فيها عفشة تمام، العربية فيها صندوق كويس، العربية فيها رخصة لشهر 11 مرور أبو حماد شرقية، الرخصة باسم المالك، العربية بحالة ممتازة. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2002، سعر العربية 105,000 جنيه والسعر قابل للتفاوض. سعر العربية 105,000 جنيه والسعر قابل للتفاوض. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 010 670 01384. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 010 670 01384. العربية اللي معانا دلوقتي هي عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2015 مستعملة للبيع في مصر. يلا بينا على بركة الله نقول لحضراتكم على بعض المواصفات الخاصة بالعربية. العربية ما فيهاش جرام بويا واحد، العربية
حالة الموتور سليمة وآلات الجر سليمة، العربية فيها كاوتش جديد وبطارية جديدة، العربية مش هتصرف عليها جنيه، العربية فيها رخصة 6 شهور. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2015. سعر العربية 225,000 جنيه. سعر العربية 225,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 010 934 70103. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 010 934 70103. العربية اللي معانا دلوقتي عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2017 مستعملة للبيع في مصر. يلا بينا على بركة الله نقول لحضراتكم على بعض المواصفات الخاصة بالعربية. العربية كسر زيرو، العربية فابريكا بره وجوه، الكابينة كلها مشدودة سروج جديد، العربية مرفوعة بقالها سنتين، العربية فيها عداد شرعي 30,000 كيلو فقط، العربية كاوتش لسه زيرو، العربية جاهزة على الشغل على طول بدون جنيه مصروف. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2017. سعر العربية 270,000 جنيه. سعر العربية 270,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 011 551 13600. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 011 551 13600. العربية اللي معانا دلوقتي عربية ايسوزو دي ميكس موديل العربية 2019. العربية كسر زيرو، العربية فيها عداد شرعي 4000 كيلو فقط، العربية ما شالتش ورقة، العربية مرور بني سويف، العربية فيها رخصة لمدة سنة، العربية فيها تكييف، العربية فيها باور، العربية فيها طقم سروجي كامل فاخر، العربية فيها طقم شنب ومؤثير أعتاب ستانلس، العربية فيها طقم أبانوس فاخر جاهز، العربية فيها كارتيرات أمامي وخلفي، العربية فيها كاسيت بايونير أصلي من الكويت سعره 10,000 جنيه ما اشتغلش. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية ايسوزو دي ميكس موديل العربية 2019. سعر العربية 330,000 جنيه. سعر العربية 330,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 012 855 5736. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 012 835 736. العربية اللي معانا دلوقتي عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2020 مستعملة للبيع في مصر. يلا بينا على بركة الله نقول لحضراتكم على بعض المواصفات الخاصة بالعربية. العربية كسر زيرو، العربية أول ترخيص، العربية بدون مشاكل نهائي لا في الموتور ولا آلات الجر، العربية راكب عليها طقم عدة كاملة، العربية فيها عداد شرعي 16,000 كيلو، العربية بحالة الزيرو تماما. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2020. سعر العربية 280,000 جنيه. سعر العربية 280,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 012 104 41668. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 012 104 41668. العربية الأخيرة اللي معانا النهاردة هي عربية تويوتا هايلوكس موديل العربية 2009 مستعملة للبيع في مصر. يلا بينا على بركة الله نقول لحضراتكم على بعض المواصفات الخاصة بالعربية. العربية زيرو بالكامل بدون أي دهان، العربية حالة الموتور زيرو وآلات الجر سليمة، العربية فيها كاوتش حالته ممتازة، العربية فيها بطارية جديدة، العربية نمر البحيرة. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية تويوتا هايلوكس موديل العربية 2009. سعر العربية 245,000 جنيه. سعر العربية 245,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 010 688 33233. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 010 688 33233. أهلا بيكم. لو عاوز تشتري سيارة جديدة أو مستعملة ربع نقل أو ملاكي يبقى أنت في المكان الصحيح، لأن قناة عربيات بتقدم أكبر خدمة
لبيع وشراء السيارات على الإنترنت. كل اللي عليك إنك تفعل زر الجرس وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد.